الله السلام عليكم البنات، واش راكم؟ واش راهي الصحة؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم حبوباتي، مرحبا بالقدوم اللي معانا واكيد بجدد، يعني اللي مازلت ما نعرفها. مش ما تنساوش تخليو لي تعاليقكم اللفظ باش نعود نعرفكم كيما حبوباتي اللي معايا دائما واللي خلاو لي commentaire كيما العسل. واش راكم؟ واش راهي الصحة؟ دخلت لكم شفتوه كدخله تقولوا واش راهي دخلت، واش راهي دير خويتي؟ سخفت، راني نسخف فيكم باش ديروا tisane هكذا في اواخر الليل هكذا، وديروا هذيك ال tisane تجيكم يعني فنه فنه، surtout هذه الحمراء روعه، عبالك فيها ريحه الاعشاب، يعني نقول لكم تحفة تحفة. المهم نخشوا في موضوعنا البنات. اليوم جيتكم بواحد الموضوع يعني تاع يطرح بزاف بزاف، يعني surtout على المغتربات اللي يجيو هنايا. يعني هما بنات تاع دوكا شوية ما فيهمش عقلية تاع بكري، تاع بكري مساكن يجيو يديروا الاولاد ويقعدوا غا حياتهم مع الاولاد 7 8 مساكن، هذه حياتهم، هذه يعني ربات بيت، يعني تلقاهم غير مع ما قلتيهش مع الدار. جيل دوكا عقلية أخرى، يحب يخرج، يحب يشوف، يحب يخدم، يحب المهم يجرب ويشوف واش خرج عليه، مش directement يجي للدار على بها. يعني دائما يسقسيو على الخدمات، على ال formation، يحبوا يفهموا، يحبوا. هذا الفيديو زعما راح نجيكم نعطيكم فيه معلومات صغيرة هكذا على الأعمال، يعني على المناصب الشغل اللي موجودة هنايا في فرنسا، ما تحتاجيش فيها يعني الدراسة واللي تحتاجي فيها أم الكلام. المهم راح نهضروا على شوية مكتاش مناصب ونشوفوا نتوما هكذا واش تخموا واش يخرج عليكم. المهم بالنسبة للبنات اللي مهتمين على الامر، هيا نروحوا نشوفوا الفيديو تاعنا زعما واش راح نحكيو فيه. هي طبعا دردشة، مانيش حاجة باش يعني نقول لكم ديروا، يعني راح نعطيكم هكذا juste افكار يعني وممكن من حياتي، مانيش حابة نقول على حياتي. كاين اشياء des fois يجوني في les commentaires ندير لها j'aime وما نخليها، يعني ندير لها cœur هكذا وخلاص، parce que مانيش حبتها، parce que حاجة تجيب حاجة تبدلي. انا عندي بزاف حوايج هكذا يعني مخليتهم في ال privé تاعي، يعني je préfère وهني معاكم نشاركوا حوايج اللي نشير، يعني اللي تشوفني فيها اي وحده، يعني الحوايج اللي نشابهوا فيها الكل هي اللي نشارككم فيها. طبعا البنات، يعني كاين بزاف اللي قالوا لي واش هي ال formation اللي درتيها ولا يعني اللي عجبتك هكذا. يعني طبعا كاين، احنا بكري كنا نقولوا له Pôle emploi، دوكا واش يقولوا له؟ دوكا يقولوا له Pôle emploi، بكري كانوا يقولوا له l'INPI. طبعا اول بلاصة لاي وحده سواء في الشغل، في les formations، في اي حاجة، تروح تتجه تروح directement ال Pôle emploi، parce que هو اللي يدير لك les formations، يعطيك الخدمة. طبعا قبل les formations راح يوجهك، قبل ما يعطيك خدمة راح يوجهك des formations هما الاولين. وال formation اللي ننصحكم انكم تطلبوها في Pôle emploi، وهي تجي غير مرة هكذا، je pense تبدا غير عندها في mois de janvier، non تبدا دائما mois de septembre، تما دائما تسكري هكذا à l'avance هكذا باش تطير لك في mois de septembre. هي remise à niveau، هي واحد ال formation هكذا اللي تخش كيما نقولوا تخشوا فيها، عندها في هذه ال formation فيها عندك ال droit ثلاثة تاع اعمال. يعني مثلا عندك حبه تشوفي كشما اعمال هكذا، مثلا مكتيه شغل restauration، المهم على حسب تيا واش راكي حابة تشوفي، هي découvrir le métier هذه تاع mise à niveau، باش زعما تشوفي ويناه ال métier راح يجيك اللي راكي حبيتو. المهم بعد ما تشوفيه عندك على بالها ننصحكم بها، parce que راح ديري formation pendant je pense 2 mois ولا je pense 3 المهم هي سمانتين حتى ل3 سمانات je pense. تروحي في عمل، تلقاي هذيك ال formation في عمل. طبعا هذه هي اللي حتعطيك الفكرة. انا شايفه كي درتها، درت فيها la garderie. درت في la garderie تاع les enfants، تاع الاولاد، formation ثما. طبعا عجبتني، بصح هذه لازم لكان تعجبك تزيدي تكملي، عندك CAP، هذيك حاجة اخرى زايدة عليها. وكاينه حاجة اخرى، درت la restauration، عجبتني بزاف la restauration. ماكش obligée تقراي، ماكش obligée، طبعا فيها les formations، mais مثلا تروحي تخدمي في les restaurations rapides، كاين مكان ليك، يعني سواء في ماكدو ولا كويك ولا هذو ولا المهم KFC، هذو الحوايج الكل فيهم ويحتاجوا اشخاص même ما يهدروش بزاف الفرنسي، l'essentiel ال formation تاعهم، يعني فورميوهم مليح برك. ثاني عمل بعد ما المهم انا حكيت لكم على هذه ال formation، وفي نفس الوقت حكيت لكم على زوج مهن هكذا اللي قلت لكم اللي حتوالمكم، مثلا تخدمي في la garderie، وطبعا هذه تحتاج قلت لكم القرايه، يعني تزيدي تقراي اللي فيها. كاينه كما قلت لكم les restaurations، كاين اللي ما تحقيش فيها القرايه، مثلا في les restaurations rapides ما تحتاجيش القرايه، تروحي directement يفورميكوما ويشوفوك لكن قادرة ومش قادره. Mais يعني ننصحكم بها، راح تقدروا لها. وكاينه حاجة ثانية هي مثلا ال ménage. C'est vrai ال ménage تغيظ بزاف الاشخاص، بصح ال ménage سالك كيفو كيما يعني فهمتوا، surtout عند les personnes âgées ولا هذه زعما تلقيها اغلبيتها يعني هي calme على اعمال اخرين. هذه حتكون عملك وحدك، يعني واحد ما يكومونديك. طبعا الاشخاص تاع الدار يقولوا لك هذا نحتاجو هذه ونحتاجو هذه، بصح من بعد ما يقعدوش عند راسك، هما يعطيوك des fois يعطيوك حتى المفاتح وتخدمي خدمتك. ثاني ما قلتيهش اعمال اخرى كاينين. ومهنة أخرى ثاني اللي سهلة هكذا تقدري تلقايها بكل بساطة هي les caisses، أنك يعني تخدمي caissière. ثاني كاين بزاف les magasins اللي يحتاجوا ال caissière، مش obligé ثاني grand niveau تما، يعني تقريبا la caisse هي اللي راح دير لك كلش، الحسابات وقداش ترجعي وقداش، يعني franchement ما تحتاجش باش تكوني كما نقولوا تفهمي مليح مليح français. ومهنة أخرى اللي قلت لكم ثاني تقدري تخدمي فيها بلا ما قلتيهش، سمحوا لي على كلمة ما قلتيهاش، يعني بلا ديبلوم ولا formation ولا هي مثلا لوزينات. هنا في فرنسا كاين بزاف لوزينات، بيجو، رونو، هادو ثاني تقدري يعني تتحصلي على عمل ليها. يعني انا قلت لكم على الخدمات اللي يعني واضحين هكذا، اللي يعني يكونوا باينين، قلتهم لكم en gros. واللي تحب تفاليدي الدبلوم تاعها، parce que على بالي كاين بزاف جمعيات ويحبوا يفاليديو الدبلوم تاعهم، من الاحسن انهم يفاليديو. ولا كانت استاذه تروح تفاليدي الدبلوم تاعها وتولي استاذه. Même كاين هنا طب، كاين يعني مهندسات، كاين يعني juste يفاليديو. هذه يعني بالنسبة للاشخاص اللي يحبوا العمل الثاني. وانا يعني نقول لكم يعني على مكتهش حياتي يعني من حياتي هكذا، يعني نقول لكم من الأحسن اللي عندها أكثر من زوج بنيات حتى لثلاث بنيات، يعني ثلاث وليدات، غير يقعد يربي هذوك الوليدات، نكبرهم، نخرجوا ما قلتيهش يروحوا يعودوا يقراو، ثم يبدا يخرج، parce que راح تخسري هذا اللعبة اللي تكوني déjà تجري بزاف، تقدرش توفقي ما بين الدار وما بين الاولاد، vraiment راح ديري dépression في la fin، يعني vraiment ما تقدري لهاش. اما بالنسبة اللي عندها يعني واحد صغير واحد فريد، déjà ما عندهاش les aides، بعد 3 سنين obligé تعاون زوجها ولا يعني تخمم في الخدمه، يعني obligé. ولا كما قلت لكم اللي عندهم وليداتهم صاي يكبروا، ما قلتيهاش خلاص ولاو في ماهيش محتاجين هذيك الام، مليحة ثاني لي هكذا تخرج تبدل الجو تاع الدار، دار هكذا تبدل فيه ثاني الجو. المهم كانت هذه وجهة نظري، ان شاء الله ما نكونش خفيفة عليكم، لكن عجبكم هذه الانواع من الفيديوهات هكذا تاع دردشات وهمسات، ماذا بيا نديروها ساعة ساعة هكذا. ان شاء الله يعجبكم هذا الموضوع، واللي اول مرة تشوف الفيديو تاعي هذا. وماهيش مشتركة معنا نقولها مرحبا. ما عليك غير تشتركي وتضغطي على الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد. المهم حبوباتي، ما بقى لي غير نقول لكم نتهلاو في رواحكم وبسلامه والعافية. سلام.